السلام عليكم الحباب، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم اليوم فيديو جديد من الطبيعه، ما شاء الله، من جبل من جبال تاونات، جباله. المهم هذه المنطقة كيقولها تنصار، منطقة ديال غفساي. ديال الراجل عندي، ديال راجلي، منطقة حماية. غفساي. غفساي، غفساي. جاية فوق تاونات غير بواحد ربع ساعه. شي نص ساعة ولا بحال هكا، المهم ماشي بزاف. ساعة هكاك. المهم قلت غندير لكم vlog اليوم، وعجبتني هاد الكرمة وقلت اجي نبدا بهاد الكرمة هادي. جينا بعدا كلينا، لقينا واحد جوج كرمات، واحد جوج كرموتات هما اللي واجدين، مع الكرم شوية قليل هاد العام هذا عندهم هنايا، شوية الجفاف، والكرموس كيبغي الماء. المهم حنا كنقولوا لها كرمه، هما كيقولوا الشجار. ايوا انا ما دخلتش لي دماغي هاد كلمة الشجار، ما فهمتهاش، وهادشي اللي كيقولوا هما الشجار، ياك محسن؟ الشجار الجمع والشجرة وحده. الشجره، الشجره، وحنا كنقولوا الكرمه، الكرمة ديال يعني الكرموس. يلا مرحبا بكم، وما تنساوش ديروا لنا like like like. شوفوا هاد الصوت هذا اللي كتسمعوا فيه ديال واحد الحشرة سميتها بورزاكن، راه فرعت لي راسي تبارك الله. هذا كله الزيتون، شجر الزيتون ما شاء الله. الزيتون غيكون تبارك الله موجود هذا العام هذا، لان الشجر تامر، الزيتونات الحبات تامرين، وكاين باقي لهم شي شهرين هكاك عاد يكونوا واجدين. يلا خليكم معايا ونكملوا ال vlog اليوم. انا عندي فيديوهات اخرين بغيت نشاركهم معكم وبغيت نقادهم، ولكن قلت اجي ندير لكم vlog بعدا ونحطو يكون خفيف ظريف ان شاء الله، ومن بعد عاد نقاد الفيديوهات اللي عندي ديال افران وديال الازرو ونحطهم لكم ان شاء الله. يلا خليكم في الطريقة اللي طلعنا منها البارح. انا بعدا البارح مني طلع من ال village، واحد ال village سميتو الفريشه، هو نيت اللي فطرنا فيه. صراحة فيه واحد القهوة زويونه فطرنا فيها، زعما عائلية ودايرين الفطور داكشي زوين. ومن داك ال village اخوتي وانا طالعه كنسبح وكنستغفر وكنصلي على النبي عليه الصلاة والسلام، واحد الخلعة شدتني ما يمكنش. واخا الطريق واحد البلاصة زوينه، غير واحد من واحد الجهة لهنا صعيبة. هنا هاد الطريقة اللي طلعنا فيها البارح راه صافي كنحس براسي، كنحس بماشي الخير، كنقول صافي هنا الطوموبيل غتقلب، هنا الطوموبيل غتقلب. وكاين شي بلايص كثار من هكا، واحد البلاصة دزنا عليها لدرجة محسن وقف الطوموبيل وبدلني انا ومو البلايص باش انا ما نشوف جهة الحافة، حيت بصح جاية صافي جاية على اعصابي خلاص. مي فاطمة، اللي هي عدوستي مولفه الطريق، حماية مولف الطريق، جاية عادي عندهم، انا راه كنموت. المهم هادي الطلعة الطريق كتدي حتى لعندهم للدار. غنقطع ونعاود نصور لكم شوية باش ما يجيش الفيديو طويل بزاف عليكم. عرفتي طلعت الطلعة دي سخفت. هنا كاين واحد البير تبارك الله، هذا فيه 14 متر وكاين واحد اخر فيه 100 متر، وهما هذا كياخذوا منه. واش هذا هو اللي جابوا لنا منه الماء؟ ماشي هذا. اذا هذا هو اللي الماء ديالو حلو. قالت لي غير راه كاين ماء بير اخر. ايوا المهم ها انتم تبارك الله الزيتون. هذا الشجرة ديال الخروب، اللي انت عارف الخروب هو هذا الشجرة ديالو. هذا الخروبه. هذه شجرة الخروب اللي نقربوا حداها. والخروب فيها شي خروب ولا والو؟ جناوه. ها هو شجر الخروب. وما كاينش النبق، ما عندكمش هنا النبق؟ لا. الخروب هذا هو الورق ديال الخروب. هذا هو الخروب. هنا واحد الرمانه واحد الرميمينه، شتا كاع موكوله ومحروقه. هذا هو الرمان، انت عارف الرمان الشجرة ديالو واجد. تبارك الله الرمان. هذا هو الرمان. ها الرمان. هذا الرمان بلدي. الرميمينه. حقفتنا ديك السفرجله. فتناها. صورتها؟ السفرجله هي صورتها في الانستغرام. كاينه واحد الشجيره ديال اللقيم، هذا هو الرمان. السفرجل صغيور. هذا هو الشجرة ديال الرمان. هذا شجرة الرمان. يقطع لي محسن وحيده قال لك طيبة. هذيك كانت فوقانيه ما نقولهاش. هذيك الفوقانيه اللي كتبان طايبه محمرة نيت. يلا راه نشوفوها كي غتكون. رمامينه. لا لا باقا خضرا شوية. تنقشرها بالموس. المهم ضربنا واحد الطواله دابا باش نختصروا، باش ما ندوزوش من جهة الدار ديال ولد عم راجلي ونضربوا الدورة، غنطلعوا من هنا. واخا هادي صعيبة غنحاول. يلا يا بسم الله. هي راه ساهله بالنسبة للمحسن وبالنسبة لهم هما. سهلة، دايرة لا شيء هاد الطلعة هادي. لا بلاتي بلاتي بلاتي، wait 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 wait، منين غنطلع الفوق؟ نمشيو حنا direct هادي. اه، مع هذه. ماشي هادي صعيبة، لا ما كاينش طريق هنايا. اه، ولا دخلت كيسحب لي نطلع من الفوق. لا. يلا زيدوا، اجي اجي واجي واجي. شوف شوف دابا هنا كي كتبان دور دور. شوفوا لهي زوينة. شو ديك الطريق اللي غادي منه الطوموبيل؟ هي ما وصلناهاش ياك؟ وصلنا غير الاخر ديالها. لا، هادي اللي دزنا منها حنايا. اه، انا يعطوها طوال. يلا اجي. ودابا هادي فين كتخرج يا محسن؟ كتخرج الدار ديال يونس. اه، okay. هادوك ديور ديال ولاد عم راجل، ولاد عمنا، ولاد عم راجل، يعني ولاد عمي الله يرحمهم اللي توفى. مشيشة مشيشة مسكينة، شوفي صغيرة مسكينة، مشيشة يا اختي يا اختي يا اختي صغيرة، خافت خافت. زيد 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 زيد، هادي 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 هادي. يلا. هو يلا. انا شغال عند اهاليكم ولا؟ اجي اجي اجي. ها الديور، ها الدار ديال عمي، ها الدار ديال ولد ها اشرف. عمي. الدار. ولهيه الدار ديال عمي، انا نطلع. هاي الفورنو. اجي اجي اجي. اشرف، لاباس؟ ساليتي الشغل؟ لاباس؟ شي عام باش دايرة ياك؟ ها. شي عام. ها. هادي جديده، هاد الدكانه هادي، كيقول الدكان يعني قدام الدار صوبها الصور. نوريكم كيفاش دايرة وكيفاش بان ليا الكرموس. انا بان ليا الكرموس صغير. هذا كرموس ولا شنو؟ ها هو دابا القيم. ها وانا كنقول الكرموس، ها هو القيم. الخيشه والعمر ديال العنب والخيشه. هي صغير، ماشي بحال اللي كتفرج. كيسحب لي الكرموس. الخيشه. ها هو مخزون نقي. هذا هو السفرجل الصغير، هو تبارك الله صغير. زوين تكون. حنا في كازا بلدي. ما كيكونش عندنا هذا. الخيشه العنب. تبارك الله. اوه، العنب نقيتيه. هذا يلاه حيدناه غير الصباح اللي قطفناه من الداليه. شوفوا تبارك الله وصل عندي. organique. organique. كان شبعان فيه غير داك النحل وداك الاخر سميتو. راس اللاحه. وهنا كاينه الداليه ديال العنب، هذه اللي قطفنا منها الصباح، هذه خدينا منها الصباح. شوفوا تبارك الله، ولكن بزاف واكل منه النحل وداك الزروري ولا ما عرفتش كيقولوا ليه. شوف تبارك الله هذه، شوفوا شوفوا، كتبان بحال ديال بلعاني بلاستيك. سير اختي، حنا بالله والشرع معاك، سير يا اختي. هذه واحد المندارين، هذه واحد الاجاصه، ولهي كاينه واحد الليمونه حامضه. المهم هذه هي الدار ديال الدار، هي هذه دار بلديه 100%، ما كاينش كوزينه هذه. ها انتم الكوزينه، داكشي بلدي ديال التراث، الحفاظ على التراث. هذه الحامضه ليمونه. عرفتو راه مني جينا البارح راه كان طايح بزاف صفر. هما راه واحد الوحيدات هنا اللي شوف صفيفر بحال ما هذا البارح كنا لقينا طايح بزاف منه. تبارك الله الدار عندها ثلاثة ديال البيبان، كاين هذا كيخرج للزيتون، كاين هذاك اللي قدام الباب كيخرج للدكانه، وكاين هذا كيخرجهم للجهة الاخرى ملي كيكونوا مهبطين شي زيتون من واحد البلاد شوية طالعه الفوق، واحد الارض الفوق. هنا كاين واحد الحمام كبير، عرفتي راه ملي كتسخنوا لنا يا سلام، كتسخنوا بالعواد تسخاو تخرجوا منه. ايوا هنا تاني كاينه هنايا الارض ديال عمي من الفوق. شو هنايا هذا الكانون الا بغينا نطيبوا البطبوط، وهنا فين كتسخن الماء ديال الحمام، ها هو من هنا كيسخن كشي واعر. شوفوا، ودابا غنوريكم الشجيرات، حيت دابا عمي ما كيبركش بزاف في البلاد، داكشي علاش ما مراقبهاش، يعني واخا يبغي يدير شحال من حاجة كون كان عايش هنا. غيكون مهلا فيها، ولكن هما عايشين في مكناس، حتى هما كيطلعوا غير هكا بالوقت الزيتون، كيطلع مرة مرة كيراقب الارض ديالو ويشوفوا الدار ويشوفوا العائلة وكيهبطوا في حالاتهم. حتى هو الراجل، ما يعني الانسان كيكبر كتكون شوية صعيبة المسؤولية ديال البلاد. ايوا هادو الزيتون ديال عمي تبارك الله. دابا هذا مازال خصو غير واحد شهرين بحال هكاك وغادي يزيد يتمر. شوفوا تبارك الله الزيتون عامرة هذه بالزيتون. انا مرة واحدة اللي حضرت معاهم هنا الزيتون، درنا البيشان وبركنا. سقط يا ما تسقط، خصك تعرف كيفاش تضرب وتعرف كيفاش. هذا المنظر زوين صراحة الزيتون. المهم هذا الشجر، هاد الارض هذه ديال عمي، وكاينه واحد الجي مفرق عندهم، مفرق لتحت راه عنده واحد الزيتونات، الفوق عنده شي زيتونات. ايوا خلاص، كاين شي وحدين شي بلاصة بعيده. المهم هاد جوج شجرات قال لي محسن بان وحده ديال بسميت خو الكبير وحده بسميتو هو. هادشي اللي قال لي البارح. غنجبد لهم صداع نقول لهم فين هي سميت كريم، فين هي شجرة كريم وشجره ابتسام. دابا وقيلا ملي كانوا باقيين صغار كانوا سماو كل وحده، قال لي وقيلا هادي محسن وهاديك يوسف. هادو هما اللي قراب للدار، هما اللي كتستغلهم عدوزتي بزاف، هكا كتاخذ الزيتون ديالهم وكتقادو. ما خلاص الاخرين راه كيعطيهم، يمكن كيبيعهم ولا ما عرفت كي هكا بالمشاركة زعما، اللي سقط ليه واللي قادو يتكلف وهو كياخذ النصيب ديالو. كما قلت لكم هادشي كيبغي الصحة شوية وواحد القوة ويوقف على الشغل ديالو. ايوا هادو هما الزويتينات. وخلاص راه هي واحد الزيتونه اخرى لهيه، واللي لتحت عاوتاني راه في الطريق، هما اللي كنا دزت عليهم قبيلة. ها الكرموز، الكريميزات. الكرموس عشنا. منين جا الكرموس عمي؟ شنو سميت ديك البلاصة؟ العزائب. جا من العزايب، حيت هنا كما قلت لكم ما كاينش. ايوا ها انتم الكرموس تبارك الله، وسمحوا لي لا شهيناكم. وهذا القيم الزينات، واقيلا اول مرة غناكلو انا هذا القيم. ايوا الحباب، هنا غادي نقول لكم السلام عليكم. وصلنا النهاية ديال ال vlog. المهم حاولت ندير داكشي غير خفيف ظريف، وريتكم شوية من الدار شوية من البلاد، وتغدينا ونعسنا وفقنا ودوشنا. النهار طويل تبارك الله، كتحسوا بالنهار هنايا مجبد زوين، يعني الا بغيتي شي ما يتقدا وشي ما يدار كاين الوقت. ايوا هادشي اللي كاين، كنتمنى يعجبكم اليوم هذا ال vlog، ومازال ان شاء الله نشارك معكم فلوغات اخرين. والى هبطت غدا الى كتاب وهبطت للسوق ديال اللي كيعمر عندهم هنا في المنطقة، سميتو مشات ليا السمية، سيد المخفي، سميتو سيد المخفي. لا هبطنا ان شاء الله نحاول نصور لكم شوية، نضربوا شوية ديال السر ديالي. الا كتب باقا كنفكر، حيت ملي كنتفكر الطريق كنتراجع كنقول بلاش، ولكن ما كرهتش نهبط ليه. المهم يلا تهلاو في راسكم، ما تنساوش ديروا لنا لايكات لايكات وشي تعليق زوين بحالكم، وبسلامه عليكم.